غادي نرجع لهذا الموضوع ديال هاد story اللي حطيت على هاد الشركة اللي نصبت على الناس. الصراحة ما كانتش عندي دراية واسعة بهاد الشركة اللي نصبت على هاد الدراري هادو وعلى هاد البنات وعلى هاد الناس. هاد الشيء اللي واحد السي ايوب صيفط ليا مشكورا شرح ليا كل شيء، يعني صيفطنا واحد ال message شرح فيه كل شيء، وانا غنقرا عليكم وغنحللوا معاكم هاد Friendship Orchard ولا شنو يقولوا ليها، وغادي تشوفوها الاخوان، باش الاخوان ان شاء الله حتى اللي كيتابعوني ولا لانه ولا غير 100 واحد خدا فهم معايا هادشي اللي غنقول راه غادي يعاون الناس اخرين. الرسالة ديال هذا الاخ قال لي: السي امين، راه ديك Friendship راه فلوس صحيحه اللي مشاو فيها للناس، راه اكثر من 6 المليار سنتيم. Imagine groupe في تيليجرام هذا يمكن دي العباد الله 6 المليار مغربي، المغاربة 6 المليار سنتيم. واش عرفتي علاش كندويو الاخوان؟ 6 المليار اللي مشات، راه بنادم غيحمى. كاين اللي حط 48 مليون سنتيم، تصور دابا بنادم جاي وحط 48 مليون، كاين اللي حط 78 مليون. اسمع اخويا، هادو مغاربه، قال لك المغرب ما فيه الفلوس، ما فهمتش كيفاش. تصور دابا، سمعني سمعني، بنادم حط 48 مليون سنتيم، كاين اللي حط 76 ولا شحال، 70 مليون، 70 مليون، سمحوا لي، 70 مليون. ايوا اجي نشوفوها فاش خسرها هاد الناس. يعني انا كنتخيل واحد عنده 70 مليون، عنده 48 مليون، هاد الناس عندهم الفلوس وهاد الناس داروا هادوك الفلوس، يعني ناس ولاد الوقت. ما غيكونش واحد اللي هو عادي، انسان عادي وغيدير هاد الشيء، يعني ولد الوقت. هادو ناس ولد الوقت، لانه انت تهضر على واحد هي 70 مليون سنتيم حطها في هاد الشيء، 48 مليون سنتيم حطها في هاد الشيء، يعني ولد الوقت، تلقاه تيدير التجاره، تلقاه تيدير شي حاجه. ايوا اجيو نشوفوا الاخوان فين هاد الناس حاطين الفلوس. نفسر لك المنصه، الله يجازيك بخير اخويا ايوب. قال لك كتشري ارض، كتشري ارض وكيعطيوك بذور. انت استاذ دابا واحد 76 مليون، تبارك الله السيد لاباس عليه، ولا ردوه ما ردوه فلاح، فلاح مزيانه. هو دابا فهمني، دابا انا فهمني، فهم الروح الفكره. كتشري ارض وكيعطيوك بذور وتبقى تزرع كل نهار، عندك الحق تزرع مرة واحده. الحمد لله ما تعطوك شي تراكتور ولا شي حاجه، تعطوك غير الارض والبذور. يلا سيدي، هاد الارض الاخوان راه ماشي في هاد الارض، راه غير في الخيال. كتشري ارض في الخيال وكتزرعها. اش كدير السي احمد؟ كنزرع. يا اسمع، راه هاد الشيء الاخوان ما تيدخلش للمخ، راه هو راه ماشي تسمعوا الانترنت راه كلشي ممكن، تبقاو تسمعوا الانترنت تيجيكم كلشي ممكن. ها صحاب خويا شي application ديال الربح من الانترنت، ها هما الشيء اللي كطرح هاد السؤال، ها هما بحال هادو اللي كيقلبوا على application الربح. قال لك اسيدي تشري ارض وتزرع البذور، اييه ما عارفين هادشي غير افتراضي في الافتراضي. وكاينين ثمانيات المستويات في الاراضي. اسمع، كاين سيدي المستوى الاول، الثمن اخويا داير 36 دولار، كيعطيوك دولار على النهار. المستوى الثاني 54 دولار، كيعطيوك 1.5. المهم كيبقاو غاديين حتى تيوصلوا معاك المستوى الثامن. الى المستوى الثامن 48 الف دولار، كتشري الارض ب 48 الف دولار، راه appartement هادي مسخوط. وكاين المستوى بعدا السابع، بلا نجي نهضروا في الالوفات. المستوى الخامس 1700 دولار. وكاين الارض باش تشري الارض خمسه، كاين هاد الارض 1700 دولار تعطيك فيها 50 دولار في النهار، و5100 دولار كيعطيوك فيها 150 دولار في النهار، و16000 دولار كيعطيوك 500 دولار في النهار، و48000 دولار كيعطيوك 1500 دولار في النهار. What the fuck صاحبي، دابا انت كتشري ارض في الهواء ب 48000 دولار وتقعد تزرع فيها. لا وراه هادشي الاخوان راه ما يمكنش يا صاحبي. وهاد الناس اللي تيحطوا 8 راه عندكم فلوس، زعما راه ناس ولاد الوقت. صاحبي، واش هاد الحماق هذا؟ 48000 دولار، سير شري نيت ارض في بلاصة حقيقيه، سير شري ارض 76000 دولار راه تشري بها ارض المعلم. المهم الناس تنصبات لهم، تنهضروا على 6 المليار سنتيم، الله يرحم لكم الوالدين، تنهضروا على 6 المليار سنتيم اللي مشات. كيقولوا اسمع، واش هاد دابا غير واحد تيجي يقول لك، كيقولوا باللي المنصة باكستانيه. انا بعدا غتقول لي باكستان غنحطها في الريد، واخا سيدي انت ما عرفتيش باكستان. المهم باكستانيه وعندها رخصه في امريكا. كاينه في ال site ديال ولاية كولورادو. دابا انت ملي كتسمع هاد الهضرة، دابا اي واحد المنصة الباكستانيه عندها الرخصة في ميريكان وال site ديالها كاين في كولورادو، ودايرين واحد الشهادة وحاطين واحد الشهاده، ديك الشهادة Photoshop، حيت هذاك خصك واحد ال ID، وال ID تقلب عليه وتلقى. المهم ما علينا. Alors كولورادو of State هذا اش عطاني؟ عطاني المعلومات، النوامر +212. دابا الشركة باكستانيه، رخصه في ميريكان، النمرة مغربيه. واك واك عباد الله، واك واك عباد الله، واك واك عباد الله. ما بغيتش نقول النمرة +212، ياك plus l'indicatif ديالنا +212. اش هاد خيلوطه؟ ما علينا. وهاد النوامر ديال واحد النصاب كيقول باللي سميتو، المهم ما نذكروا السميه، جوج نوامر ديالو باقيين خدامين دابا. هاد الكوس هادي على ما قال لي واحد هنا في البيرو، قال لي راه كيشبه لهادشي، يمكن حتى هو. شوف شوف شوف، حتى هو شي انا ما شوف باش ملي تنقول شي حاجة راني مسؤول عليها. انا ما عنديش معلومات دابا، غير معلومات اوليه ويقدروا يكونوا خاطئين، انا ما عارفش الا كانت هاد كوس ولا شي حاجة دايرة، حيت انا باقي ما ساليت نقلب، كان فيها شي توزيع هرمي ولا شي تخربيق بحال هكا، راه نوبتكم حتى نتوما جاية. اصلا راه مشاو ليك فلوس، كيسحابك غادي تقول لهم دابا خرج الفلوس ويعطوك. المهم ما علينا. الاخوان الله يهديكم، الاخوان الله يهديكم، راه هادشي راه ما لا يقبل عقل صاحبي، راه لا يقبله عقل. راه واخا تكون ماشي ولد الانترنت راه لا يقبله عقل، راه لا يقبله عقل صاحبي. انسان سليم في تفكيره لن يقبل هادشي. انا ما عرفتش الاخوان كيفاش داروا لهاد الناس، تعاودوا داروا عليهم هاد النصبه هادي، ما عرفتش واش كيديروا يقجموكم بالهضره، ما عرفتش. ولكن الاخوان هادشي راه كارثي. 6 المليار سنتيم، واش عرفتي شنو هي 6؟ واش بنادم قال لي راه شاري بنادم 70 مليون في ال compte، 70 شاري ارض ب 70 مليون، كاين اللي شاري ب 48 مليون. صاحبي اش هاد كارثة بكل ما تحمل الكلمة من معنى. واللي يحز في قلبي مغاربة بزاف كاينين في هذا ال groupe، كاين نتوما بزاف ديال المغاربة في هذا الشيء، ولا واحد اتذكر ولا واحد سول هاد friend بورشار ولا هادشي، ما عمر شي واحد حطوا لي هنا، عمر شي واحد حط لي انا هادشي هنا. ملي اخوتي نتوما بزاف كاينين في دوك الجروبات، جي حطوا لي هنايا. ها هما دابا كلشي تيسول هاد اس، دابا بدا الصاد كيبان للاخرين، ولا جيو حطوا اخويا غيبان لي هادشي كثير، غنمشي نقلب لكم ونجي نقول لكم اش كاين. حيت انا كون عرفت هادشي غنقول لك سير عطي اتساع. وانتم groupe كاع وسط شنو هي 6 المليار سنتيم، يعني بزاف المغاربة مكبوبين في هادشي. يعني اخويا كان ما ولا واحد فيكم الاخوان جاو سولني على هادشي، جاو هجموا عليا، حطوا قولوا لي دابا ندخل نشوف هاد الفضيحة نقول لك حبس، صافي سالينا حبس. غيخرج ثاني واحد النوع، حيت انا موالف هادشي، غيخرج واحد النوع لا ما بغاش لينا الخير، ما بغاش، وغيتنصب عليهم ويجيو يبكيو عليا. المهم تثق فيا غنقول لك حبس غتحبس. ايوا راه مؤسف هادشي اللي وصلنا ليه، والله الا مؤسف. بنادم ولا كيشري الارض في الهواء. ايوا فهم. غادي نقولها لباي يشير عليا، نقول ليه با بغيت نشري واحد الارض ب 70 مليون، فين ولدي فينا شي بقيعة، فين جات هاد البقيعة هادي؟ نقول ليه اخويا في الانترنيت راه في واحد هذا غادي يشير عليا بمقلع، غيدير لي هو اللي غيحجر عليا، با غيحجر عليا. دابا خير رغيب شنو الحل؟ حيتاش كلشي واحل. الحل اختي هو انكم غديروا شكاية، غتجمعوا كاملين اختي فاطمة الزهراء، خصكم ديروا شكاية لان المبلغ مهم. غادي تتفقوا كاملين في هذاك ال groupe المغاربة وغديروا شكاية الوكيل جلاله الملك، ديروا شكاية مستعجلة ولا شوفوا شي محامي ينوب عليكم ولا شي حاجة. هذا هو اللي عندك، هذا هو الحل. كاين شي حل اخر؟ واش ما كاينش شي حل؟ لا هو شوف باش نكون انا لست انسانا متشائما، ولكن باش نهضر معك لان هاد الناس ما عرفتهمش، انا ما عنديش دابا، ما عنديش معطيات، ما عرفتهمش انا واش مغاربة ولا اجانب ولا، انا ما عنديش معطيات. انا دابا داكشي اللي حللت معكم داكشي اللي صيفط ليا واحد من الضحايا. الا كانوا هاد الناس على برا وهذا دابا اش غنقول لك، فلوسكم واش غيرجعوا؟ شخصيا رايي الزم به نفسي، ما نتحمش، لست متحمسا، الفاس وقعات في الراس، انا لست متحمس. ولكن واش انا مع الناس يترباو؟ ما زعما انا متحمس يرجعوا؟ لا، هذا هو اللي كاين اختي، كذبش عليك. ونتمنى هذه دير لكم العقل. وراه عرفتي شحال من حاله دوزناها، واش تنضلوا نهضروا في انستغرام، عرفتي شحال من حاله وتنقولوا نتمناو دار لكم العقل، نتمناو، وغير على الاقل الا ما كاين واخ نتمنى. شوف غير الا ما كنتوش فاهمين شي حاجة غير سولوني، انا غنمشي نقلب وغادي نعرف اش كاين. حيت راه هادي يا خوتي، راه ما هادي راه كون حطيت، كون نهار الاول تقال لي هذا الشيء، شي واحد مثلا صيفط لي قال لي راه واحد المنصة ها كي تتخدم، ها كيفاش ها كيفاش، ما نحتاجش نقلب، غنقول لك هذا الشيء نصب واحتيال، ما نحتاج وما غاديش نحتاج وما غنقلبش، ما نخسرش وقتي انا في هاد التخربيق، غنقول لك هذا الشيء نصب صافي سالينا. وراه شرحنا لكم الاخوان كيفاش كينصبوا هاد الناس، راه تلقى دوك الاولين كانوا كيربحوا وتا تيديروا المصداقية وعاد تيوليو ينصبوا. واش فهمت؟ راه كلهم هكا تيخدموا. في الاول كاينه المصداقية، تيبانوا لك الارباح وتخرجهم كاع اسيدي، تخرجهم غتخرجهم. علاش خاصك تخرجهم؟ علاش هما في الاول تيديروا هادشي؟ باش تخرجوا الفلوس، باش انت تمشي توري صاحبك وهذا يمشي يوري ولد خالته وهذا يقول ليه اجي سميتو. دابا خصكم تفهموا، غير هو الله يرضي عليكم، حيت نتوما ناس بزاف. واحد النصيحة، كاينين الناس حيت هادشي راه تيخلق مشاكل اجتماعية. دابا راه كاينه مثلا اللي دخلت عكوزتها ناري، ودخلتي عكوزتك يا مسخوطه، ما عرفنا هاد العكوزة معاها، دخلتي عكوزتك. كاين اللي دخلات اخت راجلها، نوري اخت راجلها، نوري نوري. المهم هادو ما تيتفاهموش، اخت راجلها. كاينه اللي دخلات كل واحد اش دخل. الله يرحم لكم الوالدين، نحضروا عقلنا. هادوك الناس تا راه دخلوكم بحسن النية باش ماشي يشد في شي، فهمتي؟ باش ماشي يشد في شي توليو المشاكل، فهمتي؟ هذاك السيد اللي طلع تا هو منصوب عليك دخلك. خصكم تشوفوا الراس الكبيرة اللي دوز هذا الشيء هنا. اما صاحبك في الخدمة راه تا هو راه النهار الاول بغى لك الخير، حسن الظن، تا هو راه بغى لك الخير وبغى يدخلك وبغى يعاونك، فهمتيني؟ وما جاوش حطوا لي هادشي هنا في ال live زعما باش انا ما نهضرش عليها وكلشي دار الثروة. صحيت الوالدين، ما علينا. داك التفكير يا نقولوها في ال live، نحطوا ليه هو في ال live ويمشي هو يهدوي عليها ويهجم بنادم وكنا نديرو الفلوس. لا خويا غادي يقول راه خويا انتم ما درتوهاش، انتم كليتو العصا. خويا عندك شي حاجة خايف عليها راه كندير consulting، جي اخويا اخسر 500 درهم واجي دوز معايا نشوف معاك هذاك الشيء كاع الا كنتي انت زعما من عندنا. ولكن على العموم الله يرحم لكم الوالدين، التفكك الاسري لا، الصداقة لا، راه حتى داك السيد راه يتنصب عليه اللي دخلك لهذاك الشيء حتى هو بحسن النية، فهمتي؟ قلبوا على الراس الكبير باش ما يوقعوش المشاكل. اما العكايزات خطط الراجل وهذاك الشيء، اش غنقول لك اختي؟ جمعي باليزتك، هذا هو اللي نقول لك. شنو نكذبوا؟ الواقع هو هذا. جمعي البوليزه وشتي هضري مع الوالد والوالدة، شوفي شي محامي وصافي، ولا اله الا الله. ما عندنا ما نديرو لك في هذه الحالة هادي، في هذه الحالة هادي ما عندنا ما نديرو لك. عافاك جاوبني، انا دخلت ب 600 درهم مع دخلت مع حبسات هاد المنصة، سمعت باللي هادشي ممنوع في المغرب كيدي للحبس، والحمد لله ها هو راه الناس تنصب عليهم، ترى الناس تنصب عليهم 70 مليون. ها الحاج مشات لك 600 هانيه، خلف الله. وهي اخيرا غير داخل معاه ناس وحطوا فلوس صحيحه ودابا نايض لهم يدعيوهم. وراه هادشي اللي خاص دابا، راه مشكلة دابا هادي، لانه دابا خاص هاد الناس، خاصك تشوف هذاك السيد اللي دخلك واش بحسن نيه ولا ماشي بحسن نيه. راه كاينين الناس دابا اكثرية حيت هادو تيمشيو بال bouche à oreille. اما المعلمات والاساتذه وهذاك الشيء حتى هما تيتنشار فيهم هادشي، انا كنعرف الاساتذة تيتنشار عندهم هادشي. الاساتذة الله نحضر لغة الحوار، ولا شيء يعلو فوق لغة الحوار. هادوك الناس حتى هما اللي غندخليكم نشوفوا انهم في حسن النية، خاص الناس ياخذوا المسالة بحسن النية. داك السيد اللي دخلك راه تا هو تنصب عليه، راه خصكم تشوفوا الراس الكبير. ايوا هادشي اللي كاين. انا ما يبقى فيا الا العكايزات وهذوك هما اللي غادي ما يتفاهموا معاهم بالله. يعني تتقلب لك على الدخلة حبيبتي، اش كدير لهاد؟ يا ولا كانت وليدي غير 10 المليون درهم تيهضروا بيناتهم. يا ولا كانت غير باش تفرق مع داك المسخوط ومشات 5 المليون هانيه، نديروها في سبيل الله وصافي. قالوا لك هاد الناس خاص تخلص الضريبة باش تخرج فلوسك. مزيان، كلهم تيقولوا هاد النصابه تخلص الضريبة، وتيقول لك صيفط لنا فلوس، تيقول لك صيفط لنا فلوس ديال الضريبة عاد نصيفطوا لك فلوسك. كلهم تيقولوا هاد الهضرة. والله يرحم لكم الوالدين، راه وصلنا في واحد المستوى ديال النصب في هاد المواقع و les applications لواحد المستوى كبار. انا راه شفت ضحايا جاو عندي اللي ال site، اقسم بالله الا ال site ماشي pro، مثلا باينانس بحال شي site تبع باينانس ب l'application ديالهم داكشي مغيز ومغيز. تنقول لك ال site تنهضر technically aspect ومغيز. هذا راه غير تخربيقه هذه اللي شفت انا ومغيز وتنصب عليهم. لهذا يقال ما خاب من استشار. استشروا صاحبي الناس اللي كي، ما تنهضرش على راسي، استشر اي واحد، استشروا الناس اصاحبي، استشروا الناس. سير شوف اخويا، عندكم في داركم شي ingénieur في l'informatique، شي ناس اللي هما شوية واعيين، سيروا استشروا اصاحبي. ما تبقاوش تتمشيو بالفكرة ديال لقيت واحد اللعيبة خدام بها ما نقولها لتا حد، راه تجيبها في راسك. ها هما دابا هاد الناس جابوها في راسهم. ايوا المهم، هذوك الجوج العملات انا غادي نشوف اش كاين ونقول لكم. انا ما عرفتش، انا والله ما دخلت، باقي ما قلبتش، ما مساليش. انا غدا، ياك غدا، انا نوعدكم نحاول اليوم نخصص شي وقت باش نقلب في هذا الشيء هذا، وغدا نقول لكم في ال live الجاي شنو كاين. راه صيفطوا لينا بزاف على هذا ال CO. وانتم دابا ملي بدا صيفطوا ليا، واخا خويا، وصيفط غير في شي، غير في ال compte ديالي في انستغرام صيفطوا ميساجات. كاينه السيدة دابا، هاد السيدة كي تخدم، كانوا ميساجات بزاف على شي حاجة كتعطيني انتباه، تقول لي سي امين راه الناس تيصيفطوا بزاف على هادي. كنمشي انا كناخذها، كنمشي نقلب عليها، فهمتيني؟ دابا بحال اليوم هاك، راه ما يمكنش نقول لك l'inbox كي داير بهاد بورشار، هاك مفرقع. قالت لي راه مفرقعين بهاد الاسئله، داكشي علاش درت سميتو. ايوا صيفطوا privé، ما بغيتوهاش live صيفطوا privé وانا نفضحكم في ال live، زعما ندير نجاوب في ال live. واه ما عنديش كيدير. المهم صيفطوا لي وصافي. هادشي خدا لنا الوقت بزاف هذا الموضوع هذا، لانه vraiment اخويا راس هكا عباد الله صيفطوا لنا 6 المليار سنتيم، 6 ولا 9، 6. شحال هنا؟ شنو قال لي الاخ؟ 6 المليار سنتيم اصاحبي. خويا راه COS كيدير التسويق الهرمي. الا كان تيدير التسويق الهرمي، الا كان هاد COS تيدير التسويق الهرمي، تنقول لكم غتخلطوا على صحابكم ديال بورشا. انا باقي ما عرفت، الله اعلم. انا شوف، كلامي خصو يكون مسؤول، الله اعلم. المهم الا على عهده هذا اللي قال، الا كان تسويق هرمي بكيو معايا. سمعتي هذا؟ بكيو معايا الا كان هاد COS بحال هذا. لا شي غتحاول دابا تخرج فلوس غيبداو يتمرضنوا عليك، يعني قول مشاو الفلوس وصافي. دابا اش واقع؟ دابا اش واقع؟ دابا هذا بورشار تنصب عليهم. هذه هي ديك النكتة ديال قال لك واحد الشمكر شاد تيتشمكر، جالس قدام واحد السكه، ايوا واحد خونا طاح في هذيك السكه، تعكل، لصقات ليه رجليه في السكه، وجاي واحد ال train. خونا تيقول ليه عاوني عاوني مسخوط الوالدين. وهذاك الشمكر ناري اش بغا يدير لك. دابا صحاب ال COS هما اللي تيقول لي اخويا عتقني، تيقولوا لهم الاخرين ناري اش بغا يدير لك. المهم نخلقوا شوية ديال الضحك والنشاط. دابا اللي وقع وقع على خوت، ما كاين ما يدار. المهم انا هاد ال COS باقي ما شفتو، نشوفو باش كاين. خوتي راه نتوما ما تتصيفطوش لينا، ما تيكون في راسنا والو، ما تتقولوا لينا والو، حتى توقع شي فضيحة عاد تتصيفطوا لنا. ما عندي كي ندير نعاونك، هادشي اللي كاين. دابا دوك الخوت راه جالسين تيديروا لهم راه كيبغيو يديروا تيجيو لي شي افكار والله الا ديال ابليس. هذا المخ عندي تيخدم غير في هادشي. عطينا نصيحة قانونية اخويا. انا راه ماشي انا اختي، لاحظت واحد القضيه، اكثرية اللي كيصيفطوا ليا دريات. انا اختي لست الدكتور معقتوق، انا ما نقدرش نعطيك استشارات قانونيه. انا استشارات تقنية مرحبا، ولكن اختي غير بحكم لان يعذر شخص بجهله للقانون. خص بنادم هذا اللي عندكم دابا شكاية مستعجلة الوكيل جلاله الملك، ديروا شي شكاية بهذا التهمة النصب والاحتيال.